السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا الدار البيضاء، المملكة المغربية الشريفة، هنا بوزكورة. إخوان، هنا كان واحد القياطن هنايا، حولوهم دابا، حولوا لهم هذوك الكراس ديالهم لجهة السوق الجديد ديال الحد ديال بوسكورة. كما قلت لكم الاخوان، صراحة هذا راه كان متنفس النساء، والله العظيم صراحة راه كان متنفس النساء. كيلقاو بعدا في شي دور ما كانوش يحيدوا هادشي تا يديروا قصاريه ولا يديروا شي لعيبة ولا شي مركب تجاري للعيالات فين يدوروا. تا بوزكورة ما فيهاش فين الدور اصاحبي، والله العظيم. هذا راه كانوا العيالات تيجيو بعدا تيدوروا هنا يشريو داكشي اللي خاصهم وكذا. دابا حرموهم صراحة. انا كان من العيالات، اما الرجال راه كيدوروا في اي بلاصة ماشي مشكل، ولكن النساء هذا راه كان المتنفس ديالهم. نتمناو مرة اخرى الا بغا يحيدوا شي حاجة خاصهم تيديروا حنا مع القانون ومع النظام صراحة، ولكن باش بنادم يتحرم عاوتاني النساء ما عندهم فين يدوروا هنا في بوزكوره. هذه حتى هي عاوتاني خصنا نفكروا من هذا الجانب هذا هو اللي كاين. اما حنا مع النظام ومع ان البلاد ديالنا تزيد قدام والعشوائيه تحيد، حنا معاها، والله حتى معاها. هذا هو مكان الاخوان. السلام عليكم ورحمة الله.